السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جيتكم اليوم فيديو جديد، جبت لكم اليوم mod الجزائري في لعبة GTA San Andreas. نشرت ال mod من قبل، كاين ناس ما فهموش وما على باليش، ما فهموش طريقة التركيب. اليوم راح نعاودو. اول حاجة خاوتي نعتلكم بلي هاي هنا اول حاجة اني مانيش مركب ال mod، يعني دوكا راكب ال mod كيف كيف تشوفوا بعينيكم. قبل ما نبداو كالعادة خاوتي متنساوش ديروا like هذا الفيديو واشتراك في القناة. ها كيما راكم تشوفوها مانيش مداير حتى mod، تما دوكا نركبوه كيف كيف. اول حاجة واش نحتاجو؟ نحتاجو التطبيق هذا CPU-Z، هذا اللي نعرفو نوع المعالج تاعكم. تطبيق ZArchiver اللي معروف، يعني معروف في طريقة تركيب أو فك ضغط الملفات. أول حاجة ندخلو تطبيق CPU-Z هذا، يعني كيف نعرفو نوع المعالج تاعكم. تعرفو هنا كيما أنا عندي Adreno، كاين يلقى مالي وكاين اللي يلقى PowerVR، مفهوم؟ كيما أنا عندي Adreno، كاين اللي كاين كيما أنا، كاين اللي عنده مالي وكاين اللي عنده PowerVR. هنا تعرفو اللي عم بالو نوع المعالج تاعو بلا ما ينزل التطبيق هذا. أول حاجة نروحو لتطبيق ZArchiver، ثم نروح تيليجرام. يعني شوف نعاود لكم خاوتي، كي تنزلوا الملف مش راح تلقاوه في ال download، يعني مش راح تلقاوه هنا في ال download. كاين بزاف يسكبوا راح يلقاوه في ال download، تلقاوه في التليجرام. تجي تروحوا Telegram file، وها GTA San Andreas النسخة الجزائرية هذه. وال mot de passe دوك نعطيه لكم خاوتي، نديروا له استخراج الى هنا او في كلمة سر. دوك نقول لكم هاي هاي خاوتي، شفاو عليها، شفاو عليها خاوتي bien، ديروا لها نسخ ولا ديروا capture. المهم نديروا له استخراج الى هنا. ممكن نطول معكم شوي خاوتي. نزيد نقول لكم حاجة خاوتي برك، يعني كاين دوك اللي مش راح يفهموا طريقه التركيب، يعني شغل مبتدئين في الحوايج هذو تاع تغيير المعالج وما فهم. المهم خاوتي اللي ما يفهموش يكتب لي في التعليقات، يعني نزيد نعاود normal، كاينش مشكل. اللي ما يفهمش برك طريقه التركيب نزيد نعاود له normal. كي ديروا له خاوتي استخراج راح يخرج لكم ملف كيما هذا. ها خاوتي اصبر، ها Rockstar هذا. اول حاجة خاوتي هنا تبعوا معايا مليح مليح مليح، ركز معايا برك. ندخلوا ليه normal مشهد. شوف اللي عنده معالج مالي، مفهومه؟ اصبروا دقيقة برك باش نعتلك. شوف اللي عنده معالج مالي، اللي عنده معالج مالي او يركب طول ملف، يركب طول mod، يعني طول يركب ال mod. واللي عنده معالج Adreno PowerVR يدير واش راح ندير انا، مفهوم؟ تما تاع مالي ما تبدل ما والو، اللي عنده معالج مالي ما تبدل ما والو، طول راكب الملف. ولا عنده كيما انا Adreno PowerVR او عنده مش راح يبدلو، مفهوم خاوتي؟ باه هكذا في التعليقات ما تقولوش ما كانش منها وتكذب ما على باليش. اي ساهله مرة خاوتي. شوف اول حاجة اللي مع عندهم Adreno كيما انا PowerVR تبعوا معايا. اول حاجة نعاود لكم من الاول، كي يخرج لكم كي ديروا استخراج تركبوا كلمة سر يخرج لكم ملف هذا، ديروا مشهد، تروحوا files TXDB. شوف عندكم GTA 3 GTA NT TXD. شوف خاوتي ها. شوف، اللي عندهم ادريانو، ركزوا معايا مليح برك اخوتي. اللي عندهم ادريانو يفاسيو ال E de série كيما راكم تشوفوا فيها وديروا TXT، مفهوم خاوتي؟ فاسيو ال ETC، راك معايا؟ فاسيو ال ETC وديروا TXT، مفهوم؟ مفهوم خوتي؟ اللي عندهم ادريانو، ركزوا معايا، نعاود، اللي عندهم ادريانو، شتو ال ETC هذه كما راكم تشوفوا فيها، فاسيوها برك. النقاط هذو خليهم normal، تفاسيوهمش. ال ETC هذه عندك تلقاوها هنا وهنا وهنا، مفهوم؟ واللي عندهم Power Ver، نعاود، اللي عندهم Power Ver كيف كيف يفاسيو ال ETC ويديروا، صبروا تشوفوا نعطيكم، ويديروا PVR، اصبروا غلط، يديروا PVR. شفاو عليها خاوتي. شوف، نعاود لك، اللي عنده ادريانو دير TXT، واللي عنده Power Ver دير PVR. وجماعة ماليني قلت لكم راكم كي تنزلوا ال mod تلقاوه طول ديك الشغل خاص تاع مالي، طول تلقاو ETC، مفهوم؟ كيما انا عندي ادريانو ندير TXT، واللي عندهم Power Ver دير PVR كيما قلت. ممكن راح تطولوا شوي خاوتي، بصح ميهمش، normal خاوتي. دوك انا نديرهم ونولي ليكم في الاستعراض تاع ال mod. لكم خاوتي، اسمحوا لي برك خاوتي، نسيت قبيل ما قلت لكمش. شوف، راني قلبتهم. شوف، عندك في الملف GTA 3 هذا كيما راكم تشوفوا خاوتي، تقلبوا كيما قلت لكم تاع ادريانو TXT تاع Power Ver PVR. وعندكم ثاني في GTA INT ثاني راكم تلقاو اللي عنده ادريانو دير TXT، اللي عنده PVR دير Power Ver، اللي عنده، عفوا، اللي عنده Power Ver دير PVR. وعندكم ثاني الملف هذا TXT. يعني نعاود فيها خاوتي، اللي عنده ادريانو دير TXT، واللي عنده Power Ver دير PVR. كنا عطيتكم خاوتي وين باش تشفاو عليهم برك، سمحولي. عندك هذا خاوتي ملف، اصبر دقيقة، هذا ها هنا وهذا TXT، اشفاو عليهم برك خاوتي. ها ثلاث ملفات برك، هذا مكان، مفهوم خاوتي؟ دوك نروحو طريقة التركيب. هنا اللي عندهم مالي بانو معايا. اول حاجة الملف كيما هذا اللي راح تلقاوه هنا، نديرو له نسخ، نروح ذاكرة الجهاز، Android، data، ونديرو الملف هنا. نعاود لكم خاوتي، اذا جاتكم تطبيق هل تريد استبدال الملف، دير نعم، تطبيق على جميع الملفات، استبدال. ممكن راح يطول معكم شوي خاوتي، mais normal. دوك نولي، راني وليت لكم خاوتي، راني ساقت الملف كيما راكم تشوفوا. دوك ندخلوا اللعبة كيف كيف خاوتي. كيما راكم تشوفوا خاوتي، هنا هاني ركبت كيما راكم تشوفوا، ماشي فيديو مركب والله، راكم تشوفوا عادي خاوتي. ونعاود لكم حاجة برك خاوتي، اللي ما فهموش طريقه التركيب هم يكتبوا لي في التعليقات برك بلي ما فهمناش، وراح نعاودها لهم، نبسط لهم قد ما نقدر. وندخلوا عادي خاوتي normal. كيما راكم تشوفوا خاوتي، الجرافيك حاجة مهبولة خاوتي، في حوايج ملاح بزاف خاوتي. سيارات جزائرية، كلش جزائري خاوتي. بلا ما نحكيو على لاكوست، دوك نعتلكم. صبروني دقيقة. ها خاوتي تلقاو skin. ها خاوتي، ها كيما راكم تشوفو لاكوست، كاين بزاف لاكوست خاوتي. عندك هذه ثاني كاين خاوتي. نتوما واش عليكم؟ تحملوا الملف تركبوا كيما كنت ندير هذا وين، وبصحتكم. هذا ما كان خاوتي، كيما راكم تشوفوا خاوتي. هذا بالحطة الكيتمان تخصو والو، تخصو سيارة برك، بصح دوك نجيبوها له ساهلة ماهلة. كاينة تاع الشرطة خاوتي. يعني والله غير ما نكذب عليكم خاوتي، هذا هو meilleur mod جربتو، تقدر تقول meilleur mod تليفونات كاع خاوتي، فهمتوني. بولو بولو هادي ماما مش بولو هادي. تاع الفيديو خاوتي، متنسوش ديرونا like هذا الفيديو باش ينتشر بسرعة، واشتراك في القناة خاوتي. وكش ما تحتاجوا اي عفسة mod والله اكتبوا لي في التعليقات برك. نزيد نعاود خاوتي اللي ما فهموش راني نعاود لهم شرح نبسط لهم واش ما نقدر خاوتي. اكتبوا لي في التعليقات هذا مكان، ونتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله.